Hi سنابل، قبل ما نبلش خلوني ارجع اعرفكم على الفرقة من جديد. معنا جوني، ومعنا بودي، معنا جابي، ومعنا كمان مثل العادة كوما، ومعنا سيسي، وفي أنا. Okay، كل حركة بتبلش معنا 1 وبتخلص 8. حاضرين؟ يلا بنبلش بإجر اليمين، بنعمل 1، إجر الشمال بنعمل 2، إجر اليمين 3، إجر الشمال and إجر اليمين 4، إيد اليمين 5، إيد الشمال 6، بزقف بعمل 7. لكن بعمل إيد اليمين 5، إيد الشمال 6، بزقف بعمل 7. نعمل jump، بنكب ايد اليمين والايدتين coin، نعمل 8. برجع بعيد، شوفوا كيف بوقف، بعمل jump 8. نعمل اجر اليمين 1، اجر الشمال 2، اجر اليمين 3 and اجر الشمال 4، اجر اليمين مفتوحة. بعمل ايد اليمين بعملها 5، ايد الشمال بعمل 6، بزقف 7، بنط بعمل 8. خلينا نعملها مرة سريعة. 5 6 7 go. 1 2 3 and 4 5 6 7 8. Okay سنابل، خلينا نرقصها هلا كلنا مع بعض. Okay سنابل، هلا بدنا نقول لكم bye، بنشوفكم بالحلقة الجاي.